يقضون العيون يا أمي. يا ماما يا خيي عهالضحكة. هلا جاي بيك عبكرة الصبح ليجي تقبرني. بنعتذر منك أخرناك لتروح لحضن السيدة الزهراء يا عمري. أخرناك نعتذر منها نحن واخواتك كمان لحينا يا حبيبي. وعد مني مثل ما قلت لك يا امي انت بدك تكون البطل. لبيك يا زينب. لبيك يا زينب. قلت لبيك يا زينب يا علي بطل. انت ايه؟ بطل. ايه يا بطل. بطل كنت معاكي والله. قلت لبيك يا زينب. قلت يا عمر الماما. لا مش عم بتقل. قلت لبيك يا زينب. انا كنت عم صلي هلا. صليت. روحي علي. قولوا لي شو هالصبر. من ايران اجتني الرساله. من ايران اجت عم يرد علي الامام الحجه. قرالي وقال لي شو قلت عند السيده زينب. قال شو هالامراه. انا مقصره يا امي. انت نبوة العهد بس يمشي امين واستشهد. ومحمد ومحسن بحياة عيونك الغاليين على قلبي وعلى قلب البابا وعلى قلب الكل. ما حدا الا ما بكي. بقول لي ليش مش عم تدعم الدم؟ بقول له مش مسامحين. على حب اهل البيت تنزل دمعتكم بس فقط. سمعت يا عمري؟ بحياة عمري. بحياة عمري يا علي. يا علي انت يا حبيب روحي انت. قطعة قلبي انت. انا كثير مبسوطة فيك ومفتخرة فيك. رفعت راسي يا ماما. رفعت راسي يا عمر الماما انت. يا عمر الماما انت. أنا بدي أعتذر منك. عندي مجلس بالبيت على حب أهل البيت يا حبيبي. بعد معك 5 دقايق. حبيب قلبي أنت. ماما مين اللي عم يبكي؟ لو سمحت طلعت كده. مين معه؟ مين معه؟ في حدا عم يبكي؟ فرجيني. فرجيني. صوت فينا؟ الميساء. هيدا علي البطل. يا بطل والله بطل. هذا البطل. هيدا بطل. يا علي خبرونا يا علي. شو عم تعملوا يا علي والله خبرونا. بطل يا امي. ما بعرف وين وجعك بس انا حسيت بوجعك من الصبح. من الصبح حاسه بوجعك. حياة عمري يا امي حسيت بوجعك. ويا حبيب روحي انت الغالي بغياب بيو علي. لك امي ما بدي اشوفها عم تدمع. انا ما رح دمع. انت طلبك هيدا. دمعتي ما تنزل الا على حب اهل البيت. يا غالي يا غالي. غالي يا علي. جبت لي الكفن من علي بمصر. هذا لا هذا رجال. هذا الي يا امي. هذا للبطل. هذا زور هونيك وجابوا معه مهيئ حاله علي. الله يهنيك بهالشهاده يا ماما. الله يهنيك بهالشهاده. اللهم تقبل منا هذا القربان. اللهم تقبل منا هذا القربان يا رب. خذ حتى ترضى.